هنا انا كنتفرج وكنقول في ظل انه انا بالعروش ما كنعرفوش مزيان، حيت الفئات السنية ما كتكونش كتفرج فيهم مع فراقيهم الى اخره. انا كنتفرج وكنقول كيفاش بالعروش جالس كيضيع الوقت حنا 0-0. واش مقتنعين بانه حنا ماشي favoris contre الكوت ديفوار؟ واش مقتنعين باللي الكوت ديفوار احسن منا وخصنا نهرسوا لها ال rythme ونديوها البيلاتيات؟ وشنو الضمانة اللي عندنا باش انه في بيلاتيات نربحوا؟ هذا حكم كان مبني على انني كنشوف بالعروش كيضيع الوقت، حيت دارها بزاف ديال المرات. ولكن في بيلاتيات الخوت صدقوني وتيقوني، عاد عرفت علاش انه كان كيضيع الوقت بهذيك الطريقة. السيد تايق في راسو، تايق غادي يحيد لك بيلانتي ولا يحيد لك جوج ديال البيلانتيات ولا يحيد لك حتى ثلاثة كيف ما دار اليوم. فهذه ثقة اللي كتبين لك بانه الحارس عارف راسو اش كيسوى، وعارف راسو ملي يمشي البيلانتيات لا ما حيدش يحيد لك.